السلام عليكم الخوت. هذا الفيديو ما درتوش على الاضرابات اللي كاينين دابا، ولكن درتو على اسباب من اسباب ديال الاضرابات. هذه اللي كتشوفوا الفوق رجل ديال واحد الدريه ساكنة في جديدة، عندها 19 عام، خدامه على راسها، يتيمة، دارت accident قدر الله ما شاء فعل مع رموك دخل فيها، مشات للسبيطار الحسني في المدينة الجديدة. اليوم غدا كان خاص دير عملية 5 ايام، عاد دارت العملية بزز ورجلها تعفنات ليها. رجعات لكازا، جات لبن رشد، جا طبيب اخصائي قال لهم ان هاد الدريه رجليها خاص تقطع ليها ولا غيطلع لها الميكروب للمخ وغادا تموت. يعني هذه نتيجة استهتار طاقم طبي ديال السبيطار الحسني. انا هاد الفيديو درتو على جوج د الحوايج. على اول حاجة باش الدريه نعاونوها يوصل صوتها، حنا مأكدين حيت حنا بلاد الحق والقانون، مأكد ان صوتها غيوصل ليها وغيتخاد لها حقها. ثاني حاجة على باش نوقفوا معاها ونعاونوها، اللي يقدر يعاون شي حاجة مهم. هذا النمرة ديال خوها بالتبني حيت الدريه مبنية.